الحمد لله رب العالمين الذي أنزل القرآن هدى للناس ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إنني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، إن هذا الزمن كثرت فيه الشرور والفتن وانتشرت فيه المظالم والملاحم، فلا نجاة منها إلا بالاعتصام بكتاب الله والتمسك بسنة رسول الله. مثلا أن قراءة سورة الكهف يوم الجمعة أو في ليلته تعصم وتحمي وتحافظ قارئها من الفتن المذكورة في هذه السورة، مثلا فتنة المال والدنيا، فتنة الدين وفتنة العلم، فتنة الحكومة وفتنة السلطة، نسأل الله السلامة والعافية. واعلموا عباد الله أن في قراءة سورة الكهف عصمة من أمثال هذه الفتن وتيسير النور لقارئها والسكينة ما بين الجمعتين، نسأل الله التوفيق. أما فتنة المسيح الدجال عباد الله هي أشد فتنة وأكبرها تكون في هذه الأرض، نسأل الله السلامة والعافية وأعاذنا الله منها. لذلك النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أرشد أمته إلى النجاة منها بقوله: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف وفي رواية من آخرها عصم من الدجال، نسأل الله التوفيق. عباد الله، اعلموا أن مفاتيح الفرج وترويج القلوب وتفريج الكروب الصلوات الخمس المفروضة والقرآن الكريم والأسماء الحسنى والصلاة على النبي والدعاء والتوسل والاستغفار. فقولوا في الدعاء: ربنا افتح بيننا بالحق وأنت خير الفاتحين، يا فتاح يا عليم، افتح لنا أبواب رحمتك، افتح لنا أبواب بركاتك، افتح لنا أبواب التوفيق، أبواب اليسر، أبواب الرزق، أبواب التقى، أبواب الشفاء، أبواب رحمتك، آمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان من فتنة الزمان وجفاء الإخوان وشر النفس والشيطان وظلم السلطان ومن سيء الأسقام، يا الله يا رحمن، آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، يقول الله سبحانه وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب
قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق بهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أغثنا يا غياث المستغيثين، أغثنا يا غياث المستغيثين، وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع. اللهم افتح لنا ولجميع المسلمين والمسلمات أبواب رحمتك. اللهم سهل لنا وسهل لهم أبواب رزقك، أبواب التوفيق، أبواب الشفاء، أبواب الغنى. اللهم افتح أبواب الحرمين الشريفين للزائرين والمعتمرين. اللهم افتح أبواب الحرمين الشريفين. اللهم زدهما تعظيما وتكريما وتشريفا. اللهم أدخل في قلوبنا وأدخل في قلوب المسلمين والمسلمات وأدخل في قلوب أصحاب الممالك الإسلامية تعظيم الحرمين الشريفين وتعظيم شعائرك يا الله يا رحمن. اللهم احفظ شعائر الإسلام في أنحاء العالم كله. اللهم من أرادنا والمسلمين بالشر والسوء فاجعل شرهم وسوءهم عليهم يا ذا العرش المجيد، إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم تقبل هؤلاء الحاضرين المصلين المستمعين القرآن. اللهم يسر لهم أمورهم وأعنهم على أمور دينهم ودنياهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي.